السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. معايا غنحضر معكم الحوت بالخضره في الفران، وغادي نحضروا واحد المسمنات اللي كيجيو مرقين بدون ورقة. وهنا عندي الكريب ما حضرتوش معكم، كان داكني الوقت. غنحضر معكم غير الطاوه ديال الحوت وهاد البسيطلات ولا شنو هما، راهم واعرين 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 والعجينه خطيرة. هنا عندي الحشوه، عندي الخيزو والقريعه courgette وعندي البصله. هنا غادي ندير الزيت. انا رتقات الفيديو باش نعطيكم يعني المقادير كاملة. هنا الحشوه باش ما بغيتو تعمروا عمروا. بالنسبة للتوابل كندير شوية ديال الملحة، شوية ديال التحميره، شوية ديال الخرقوم، الابزار، كندير شونيه مطحونه حارة، وعندي الثومه بودر صافي، الملحة. وغادي نشحر هادشي مزيان. غادي نزيد عليه المعدنوس مقطع، وغادي كما كتشوفوا كيبان لكم معدنوس مكونجولي. انا قلت لكم ما بقيتش كندير المعدنوس في ال congélateur، ولكن جاب لي راجلي معدنوس كثير بزاف وما يمكنش نخليه غير لتحت، غادي يخسر ليا. جاب لي دوك الربطات الكبار صافي، صايبت وحده خليتها لتحت وحده درتها في المجمد صافي. هنايا الحشوه تشحرات، زدت عليها الزيتون مقطع، وغادي نزيد عليها شوية ديال العطريه ديال الحوت، كتجي رائعة. ديروا هاد المقادير لا ديال الحشوه لا ديال العجينة. درت الحشوه باش تبرد وديك الساعة غادي ندير العجينة. هنا درت la sauce ديال الصوجه، وكندير الشعرية الصينية هنا، يعني هنا ديال الروز راه واخا كتخوي عليها الماء طايب كتبقى قاصحة. هنا وليت كنسلقها واحد شوية باش ما تبقاش هكا كتبقى قاصحة بزاف، واخا نخوي عليها الماء طايب صافي. كنديرها شوية في الكسرونه غير تغلى واحد شوية وكنطفي عليها. هنا كتعصروا الحامض، ولا عندكم الهريسه ديروا هريسه. انا عندي هريسه حارة بزاف وما حامضاش، الهريسه العادية ديروا واحد المعلقة ديال الهريسه صغيرة، والحامض كما كتشوفوا راني عصرته. كتجي الحشوه بحال ديال البسطيله. هاد الحشوه اللي ما كيبغيش vermicelle راه ما يديرش، يخلي غير هاد الخضرة ويدير الفلافل وبلا ما يدير هاد الشعرية الصينية. هنا عندي علبة ديال الطون ديك كبيرة قسمتها على جوج. عندكم الصدر ديال الدجاج اللي عندكم. هنا عندي شوية ديال الفرماج محكوك. كتجي هاد الحشوه معلكه والله العظيم. كان اش غنقول لكم، راه رائعة رائعة، لا العجينة ديالها ولا الحشوه. جربوها وردوا عليا، كتجي غزاله بزاف بزاف بزاف. غادي نخلي الحشوه تبرد ان شاء الله، وغادي ندوز نصايب الحوت. هنا عندي فلفله حمراء، فلفله خضراء ومطيشه والحامض. غادي نفرش مطيشه وغادي نفرش ديك الفليفلات صافي. وغادي ندير هاد البطيطه اللي عندي صغيرة خليتها هكا صاينه، والحامض غادي نخليه حتى نديرو من الفوق. هاد البطيطه كتجي واعرة، هاد الصغيرة كتجي زوينة مع الحوت صافي. هنا عندي الحامض عصرته، وعندي الربيع، وغادي ندير الثومه مطحونه، عندي بابريكا او تحميره، عندي شوينيه حارة، عندي شوية ديال السكينجبير، عندي شوية ديال الخرقوم غير شوية، الكمون، البزار صافي. هادو هما التوابل اللي عندي، وغادي نبدا نعمر الحوتات ديالي. كنفلحهم وكنبدا نعمر. جات الطاوه رائعة، وجات اش غنقول لكم، جات معلكه، يعني ما تكثروش الماء. ديك المية اللي غسلت بها هكا، اللي شلت بها ديك العطريه اللي بقات ليا، يعني راها كافيه. ما بقيتش زدت انايا سميتو المرقه كاع. ها نتوما شوفوا ديك المية اللي درت صافي كافيه. غير ديك البصله، هذيك المطيشه غادي تطلق الماء، فلفله غادي تطلق الماء صافي. غادي نزيد الحامض. وغادي نزيد ورقة سيدنا موسى وغادي نغطي وغندخلها الفران. دابا نخليها على عافية مهيله طيب على خاطرها وتعسل كما كنقولوا. جربوا الطريقة اللي درت معاكم، وجربوا الطريقة ديال المسمنات او بسيطلات صغيورين واعرين، وما بغيتوش ديروهم هكا بديك الطريقة تقدروا ديروهم بسيطلات، ديروا واحد الغطا او اطار ديال الطابع ديال الحلوة يعني، وديروا ديك العجينة ملي غادي تربعوها غادي ديروا الحشوه وغادي تطويوها، غتجي بحال البسيطلات دايرين، وزوقوهم باش ما بغيتو. انا بغيت هاد الديكور هذا يعني بصراحة راني دايرة بزاف. هنا كنحتاجو 3 الكيسان ديال الدقيق الفورص، وغادي نحتاج واحد الكاس ما عمرتوش ديال الفينو، كاس لاروب ديال الفينو، وعندي خمارة حمراء. والسر ديال هاد العجينة انا غادي نوريه لكم. عندي هنا معلقه صغيرة ديال الملحة ومعلقة صغيرة ديال السكر حبيبات. هنا عندي معلقه عامرة مملوءة بلا مطارد، هي هو اللي كيجيب واحد المذاق زوين وكيجيب هذاك المسمنات ديالنا مقرمشين. جربوا هاد القضية وردوا عليا. وكنعجن بالماء بارد كما كتعرفوا، عجينه المسمن او عجينه شي حاجة هكا ديما الماء بارد، حيت العجانه راه سخونة ملي كتبقى تدور كتسخن لينا العجينة. هنا راه عجنتها وارتاحت، غادي نخرج منها كويرات صغيورين الجهد اللي غادي يجيوني هذوك المسمنات. تقدروا تصغروا قل من هكا، تقدروا تخليهم قد هكا اللي بغيتو. صافي غادي نبقى بحال ما هكا، ومن غادي يرتاحوا غادي نورقهم ان شاء الله بحال الشكل المسمن العادي، ما غادي ندير لا مايزينا لا والو، الزبدة بوحدها. هنا غادي ندير الزيت باش غادي نورق، وملي غادي نورقها والعجينه تكون قاصحة ما تكونش مرخوفه، ما هي كترتاح وكتطلق لينا، كتعطينا الطوع ديالها. الا طلقتوها ما غاديش تجي زوينة، ديما تكون قاصحة باش تعرفوا كيفاش تورقوها. صافي ورقتها هكا حتى ولات كتبان ليا الرخامه، وكندير الزبدة، كندهن الزبدة وكنلوي، كندير بحال شكل المسمنه، وكنزيد الرقاق كما كتشوفوا راه عجينه رقيقه. وفي الطياب غنوصيكم في الطياب عافية مهيله على الفران ويكون سخون، وتخليوهم حتى كيتقرمشوا، ماشي تدخلوهم شي فران يكون سخون ومجهدين البوطه وغادي تحمروا من الفوق ومن التحت ويبقاو لينا عجينه، لا خصهم يجيونا مقرمشين كاملين من الداخل، وبحال شكل الطياب ديال البسطيله. طياب البسطيله انا راه كندير عافية مهيله كتقرمش من الداخل ومن برا، ماشي كتحمر من الفوق ومن التحت وكتلقايها لداخل باقا عجينه. صافي الطي كما بغيتو ديروا ليه ديروا ليه، قلت لكم انا ديروهم بسيطله، تقدروا ديروهم كما بغيتو ديروا، بغيتو تشرطوهم هكا وديروهم شي ديكور اللي بغيتو. هنا كندير واحد النص ديال الزيتون مقطع كحل، كنضغط عليها واحد شوية بيدي، غادي نعاود معكم وحده اخرى. كما كتشوفوا العجينة طاعت مزيان، كرسوها هكا مسمنات كامل، تكملوا الكمية كاملة، وتبداو من ديك الاولى اللي قرصتو وتبداو تعمروا في الحشوه ديالكم كما بغيتو ديروا ليها ديروا ليها كما بغيتو. انا فضلت هاد الديكور هكا، يقدر كاع ما عمري درتو، ديما كندير هكا بسيطلات دايرين، كندير هادي هكا ما عمري درتها. صافي غادي نكمل الكمية وغادي نطرب واحد البيضة وغادي ندهنهم وغادي ندير فوقهم poivron او الخشخاش من الفوق. تقدروا تخليهم غير هكاك، تقدروا اللي بغيتو، هما راه كيجيو محمرين وزوينين بلا ما ديروا فوقهم داكشي، ولكن داك ال poivron كيعجبني انايا ديكور ديالو. ويعني دركني دابا، دركني الوقت المغرب، ومع كيبغيو قلت لكم عافية مهيله وكيتعطلوا في الفران، يعني تعطلوا على تقرب المغرب عاد بديت كنصور معاكم. يعني صور شي تصوير في الاخر عشوائي بالزربه، يعني سمحوا لي وصافي. هنا كما كتشوفوا القرمشه كيفاش دايرة، بيتكم غير تشوفوهم كي دايرين. راه واخا نعيا نقول لكم، ولكن حتى تجربوهم عاد غادي يبان لكم. يعني بدون ورقة، ديروا بسيطلات بدون ورقة. جاو رائعين، جاو زوينين. وهاد les crêpes غادي ان شاء الله هاد الحلوين غادي نحضرهم معكم، كيجيو رائعين، كيجيو زوينين ان شاء الله. دابا نحضرهم معكم. هادو حتى ل6 والزيادة عاد بديت ندير في هاد الكريب، ما يمكنش ليا نبقى نصور، دركني الوقت. وهذه هي الطاوه ديال الحوت ديالي، شوفوا كيفاش جات، كتبان معلكه وجات رائعة. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ويعجبكم هادشي اللي حضرت معكم، وشكرا لكم بزاف. وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم فضلا وليس امرا، وجربوا هادشي وردوا عليا هانتوما كيفاش كيجيو دايرين، كيجيو رائعين. وشكرا لكم بزاف، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.